مرحبا. رح نحكي لكم بعض التفاصيل مشان نشرح لكم كيف بنينا وجهة نظرنا الحالية. في شي لازم تعرفوه انه بالفترة الأخيرة من حكم بايدن، وقت كان مترشح هو وبدل بهاريس، وكان واضح انه الديمقراطيين رايحين على الفوز والدولة العميقة بدها ترامب. المهم كان يومتها بايدن متبني سياسة الإبقاء على الأسد، وعم عطى أمر للسعودية ولكذا وإلى آخره إنه يجيبوه وخلص احتووه، طالع إيران من سوريا من خلي الأسد. م? هاي السياسة اللي كانت ماشية وكان ماشي عليها أردوغان، بده يقابل الأسد، بده يقابل الأسد، بده يقابل الأسد. عرفتوا كيف؟ وكان الجولاني موافق كمان إنه يصالح الأسد، والجيش الحر بلشوا يقنعوه، قادة الوطني بلشوا يقنعوهم انه بتصالحوا الاسد، تاخذوا لكم تنضموا للجيش السوري. هيك كانت الخطط، الخطط الماشية هيك وكان لازم نعمل شيء لنقلب المسار. كان كثير المسار السياسي سيء بالنسبة لنا كلياتنا. فقلنا في أحد الأصدقاء من رجال الأعمال اللي غايص بالدولة العميقة، كان دائما لحالي اللي مفتاح السياسة الاقتصاد. يا أخي الاقتصاد السياسيين مهرجين. في شركات كبرى عالمية إلى مصلحة بدك تفوت من هذا الباب. طيب كيف؟ قال لي ما في مجال، هاد تحكي مع السياسي، مو هو اللي بيقرر. اللي بيقرر هو المصالح المالية الكبرى، وأنا بعرفهم، بشتغل معهم، تعامل معهم وإلى آخره، بس أنا ما بعرف خاطبهم لغة سياسية. اعمل لك شغلة، اعمل لك مبادرة، اعمل لك مشروع. فطرحنا مشروع الشراكة الأمريكية السورية، بمعنى إنه أمريكا عملت بروبوزل ودراسة وبعتنا لهم إياها، إنه أنتم عم ترفعوا شعار على أساس نبعتها لحملة ترامب. كان لسه ترامب مو فايز لسه. إيه، إنه أنت عم تقول أمريكا عظيمة، بدي أرجع أمريكا عظيمة. التاريخ لا يكرر نفسه. عظمة أمريكا اللي كانت قديما، إذا اعتمدت الأدوات القديمة ما بتصير هلا عظيمة. هلا أمريكا شو مشكلتها؟ مشكلتها إنه عم تطبع عملة بدون أصول تضخم. م? فمشكلة التضخم بسيطة، يا بتزيد كمية الأصول يا بتخفف طبع العملة. بما إنك ما فيك تخفف طبع العملة، عندك استهلاك عالي، أفضل شغلة إنك أنت توسع الأصول الأمريكية. تعمل شراكات مع الدول. م? ما تعود الولايات المتحدة الأمريكية تصير الولايات العالمية المتحدة. يعملوا بالشرق الأوسط، بشرق آسيا، بأفريقيا، يعملوا شراكات، والدول المهشمة المحطمة اللي الفاشلة وشاركوها وانهضوا انتوا وياها. فبصير بتوسع الأصول تبعك، وبالتالي بينخفض تضخم طبيعي. م? وحكينا لهم انه مشروع الشراكه بالشرق الاوسط شو رح يكون له اثر على الهيمنه السياسيه وعلى الهيمنه العسكريه. بدل ما تبعت جنودك تعمل 300 قاعده عسكريه امريكيه بالشرق الاوسط، بدل هدول كلهم صار في عندك دوله. انت اعتمدت على اسرائيل، بس اسرائيل صغيره كتير مخرجه، لا عندها قدره تمتد على المنطقه. بس بينما سوريا حره، رح تكون قاعدة عسكرية، مش بس قاعدة، شراكة مالية واقتصادية، وبتصير سوق تجاري. سوق تبادل تجاري ومدخل إلى العالم الإسلامي، لأفريقيا، لآسيا، عرفتوا كيف؟ فبالتالي أنت هون بتكون أمريكا صار عندها امتداد، صار فيها تواجه الصين. كيف؟ من خلال ضم، مش ناتو، ضم كامل اقتصادي. هالكتلة البشرية، الكتلة الاقتصادية، البعد الاستراتيجي الجيوسياسي إلى آخره، كله هذا رح تصير من أصول الدولة، ويخضع للنظام والسيستم والمعايير الأمريكية، بمعنى معايير الديمقراطية، معايير حقوق الإنسان، معايير آخره. فبتكون أنت سكرت على الصين وحصرتها. هاي الفكرة اللي بعتناها وترجمناها وكلفنا ناس
تدقق الترجمة ومدري شو كذا، وعملناها صفحتين ثلاثة وبعتناها للسياسيين اللي مقربين من ترامب ولا الدولة يعني، الحزب الجمهوري. ويبدو انه قراها ترامب، واول شغله عملها راح صار شو هو صار طلع اول شغله عملها قال بده يضم كندا، بعدين جرينادا، بعدين مدري شو، بعدين ورجعوا يشتغلوا يحكوا على انه سوريا ساحة استثمار، سوريا سوق تجارية، نفس يعني الحكي اللي كتبناه بالورقة بالشهر الثامن بلش يطلع في التصريحات والحكي والى اخره. المهم بعد ما فاز ترامب قلنا بدنا نتواصل مع حدا من فريق ترامب اللي عم يحضر السياسات، كان لسه مو مسقطين النظام، اللي عم يحضر السياسات، انه يعني نذكرهم بالمشروع، مشروع الاشتراكي، بدل ما يمشوا بمشروع مصالحة الأسد واعتراف بالأسد، إنه مشروع الشراكي. شو مشروع الشراكي؟ يعني إنه فبعتنا لأحد الأصدقاء هونيك المقربين من حملة ترامب، وهذا الصديق قال أنا رح بعرف واحد مهم بيشتغل مع الفريق تبع ترامب، ورح بعت له هداك انه شو، انه هلا اولاد ترامب بالخليج بس يرجعوا بدرس الورقه انا وياه. كلفنا احمد تلجي هيئه الرقابه الشعبيه، كان لسه عم يشتغل معنا، كلفناه يتابع الموضوع معهم، وصار يتواصلوا معه كل يوم، يحكوا معه. اول شغله طلعوا فيها قال انا سمعتي عند السعوديه مو منيحه، السعوديين ما بدهم يعني ما مدري شو عامل معهم. قال مهم وروح صلح علاقتك مع السعودية اللي نتعامل معك. قلت له لا، سكر على الموضوع، إذا هيك أنت يعني وجهة نظرك فسكر على الموضوع. ليش؟ قلنا له أحمد سألهم ليش؟ قال هن عهدوا السعودية في إدارة المنطقة، عهدوا السعودية بإدارة المنطقة، وأنت إذا بدك تشتغل عن طريق معهم عن طريق السعودية. قلت له أنا مشكلتي مع السعودية كانت هي جنيف، وهي الفاسدين في الائتلاف، يعني هيئة التفاوض، هاي مشكلتي معها. وبيعرفوا السعودية إني أنا لا بنشرى ولا بنباع، مثل ما كان يقول سعود الفيصل، اللي أنت منيح بس لكن تضرب من رأسك. هن ما بدهم استقلال القرار السوري، وبالتالي بدهم يهيمنوا على سوريا، وخايفين من سوريا وخايفين من الديمقراطية. هي مشكلتي معهم، أنا زلمة ديمقراطي، هن ما بدهم ديمقراطية. على كل الأحوال لا بدي صلح ولا خرب، الله معكم. كمل معهم أحمد وصاروا يقنعوه لا لازم تروحوا على السعودية، لازم شو إلى آخره. وقت اللي سقط النظام السوري بالطريقة اللي سقط فيها، كانوا متفقين عشير، رجعوا عدلوه بآخر لحظة. كان مفروض إنه يصير في حكومة تشاركية. كل هذا الموضوع تكنسل بقرار من فوق، بقرار من فوق. يبدو انه اولاد ترامب والناس اللي حواليه هن اللي كانوا ورا اللعبه، انه لا خلي هيئه تحرير الشام تستلم. وكان وراءها مش الشركات العالميه الكبرى ولا شيء، كان وراءها مشروع فساد. يعني مشروع شو؟ يعني مشروع اولاد ترامب والامراء المنطقه والى اخره. مشروع انه نحن هاي الناس على قد ايدنا، نحن جبناها، نحن شغلناها، نحن حميناها، بنحكمها سوريا وتعطينا اللي بدنا اياه، العقود اللي بدنا اياها، التنازلات اللي بدنا اياها، الابراهيمي شو هي بتعطينا، ونحن اتفقنا معها على اساس تعطينا كل شيء بنعطيها السلطات. فصار في صفقه، سلمت بموجبها هيئه تحرير الشام. الصفقه اساسا اللي عم يصير هلا شو هو؟ انه هاي الشركات تجي تستلم، والابراج والمدري شو والعمولات. وقلنا لكم انه السعوديه قالت لهم انه هذا شيك مفتوح، بس ديمقراطيه ما بدي بسوريا، وهدول اولاد بدهم يعبوا مصاري. يعني اقنعوا ابوهم بطريقه او اخرى انه روح طبع. لا رد على الدوله
ولا رد على مؤسسات الدولة ولا رد على شيء، راح عمل حاله، راح عمل تطبيع وصافح وكذا ورفعوا العقوبات واستخدم كل صلاحياته. تمام. هلا اللي كوع مو بس احمد، يعني هيئة الرقابة الشعبية اللي معه، اللي كوع اصلا نفس الفريق، يعني تواصل مع السوريين بامريكا واقنعهم انه هيك رح يصير وهيك نحن بدناه، فروحوا لحقوا حالكم، هوديك بتعرفوا انتهازيين، ركضوا يلحقوا حالهم وصاروا يجوا يتصوروا وبدري شو الى اخره، يلحقوا حالكم انه هذا ماشي، هذا نحن بدنا اياه، هذا كذا، هذا الى اخره. ايه، فكمان كوعوا هوديك، وكثير من المعارضات والكذا كله كوعت، لانه كان في حدا امريكي عم يقول لهم نحن بدنا فلان، روحوا لحقوا حالكم. مين هالامريكي؟ مو الدولة العميقة ولا الشركات، اللي قاعد على الوجه اللي عم يلعب حويص. إذا كان الدولة الأمريكية تدار من قبل أولاد الرئيس وحاشيته وأصهرته فيعني معناتها أمريكا شو يعني، على كف عفريت. لكن الأجهزة الأمنية والشركات الكبرى تفهم تماما يعني انه هذا الارهاب، هذا التطرف يعني ما ممكن يكون مفيد على المدى الطويل، يعني ممكن تستعمله لحظة بمكان معين بكذا، يعني تستعمله شريك استراتيجي، يعني اللي عملوه شيء بفضيحة. شراكة امريكا المكافحة للارهاب مع الارهاب، وهلا بده يعني يزور دمشق و ترامب يعني بده يزور دمشق وبده كذا، يعني في شيء مش شو اسمه. اثنين، الشركات الكبرى تعرف تماما انه ما ممكن تعمل استثمارات بدولة فيها فساد وارهاب وانعدام امن وشو اسمه، بتعرف تماما انه هذا يعني ما ممكن حدا يشتغل ولا ممكن ينجح شيء، والمال بده ينحط، بده ينسرق وبده، يعني هي بتعرف انه الاساس بالاستثمار هي البيئة الآمنة، سيادة القانون، السلم الاجتماعي. ما هيك بتصير الامور، راس مال كثير كثير يعني جبان. وبالتالي بهيدي الفترة دلوا، يعني دل احمد يحكي معنا انه بدنا معلومات عن شو صار، بدهم معلومات عن فلول النظام، يعني عن اعضاء النظام اللي معهم مصاري وقاعدين برا. عرفتوا كيف؟ منشان شو؟ منشان يشبحوا عليهم، يعني يروحوا يقولوا لهم نرفع عنك عقوبات، اللي عليهم عقوبات يعني، واللي معهم مصاري. تصور طلبوا هالطلب، انا فهمت منه انه جماعه بدهم يشبحوا، معناتها اللي عم يحكي معنا زلمه شبيح مش رجل دوله. رجل دوله ما بيهمه هالموضوع، بيقول لك في قانون بيطبق عليهم، اذا بتعرفوهم بلغوا عنهم، بتعرفوا وينهم وكذا والى اخره. بعدين مؤسسات الدوله بتعرف اكثر مني، يعني قد ما عندي معلومات انا عن الاستثمارات والبنوك شو ممكن جيب، انا بسمع من الناس، اما هن عندهم داتا البنوك كلها. وبالتالي مو صحيح، مو رجل دولة اللي عم يحكي واحد متطفل على هذه الدولة، اللي هو احد المقربين من اولاد ترامب، اثنين يعني. وكوشنير طبعا، يعني من الفريق تبعهم، الفريق المحيط الحويص حول ترامب، كونه رجال كبير وقد ما بده يفضى ليشتغل، يعني ما بيلحق كل شيء. فهي الملفات الصغيرة اعطاهم اياها، هن صاروا كل شهر يعني يقضوا نصه بالخليج، بين قطر، بين السعودية، بين كذا. مين مع القصة؟ مع القصة توني بلير، اللي كمان بيشتغل حويص، ببيع سياسات لمصالح خاصة للكويت ولا قطر ولا الإمارات ولا السعودية، يعني الحويص اللي مربط مع الام اي 6 وعم يحاول يقنع الدولة البريطانية بوجهات نظره اللي مبنية على مصالحه الخاصة. عرفتوا كيف؟ فإذا اجتمع فريقين، فريق بلير اللي فاسد واللي شغل جوناثان باول، وشغل كلير، وشغل كذا، حاططهم عم يستخدم المخابرات البريطانية بعظمتها لمصالح صغيرة. هو عم يعمل صفقات مع أمراء الخليج، يستفيدوا شخصيا، تستفيد الدولة شوي، مثل ما عمل ترامب. بيستفيدوا أولادي من شغلات صغيرة، وبنفس الوقت بغطيها باستثمارات كبيرة هي كلها وهمية.
يعني كل هاي العقود الاستثمارات الكبيرة اللي انحكى فيها كلها توهمية، لن تنفذ، لأنه اللي قبلها ال 400 مليار اللي قبلهم نفذ منهم 40 وما يخص الدفاع فقط. بس الدفاع، وهي المدينة المدري شو، الهيوم المدري شو كذا، كلها ولا شيء، على الأرض صفر. هلا قديش صاروا يحكوا؟ وينها؟ ما صار فيها عضاضة واحدة، كلها مشاريع وهمية، ورق ومخططات ومهشرة، هي هون وهي هون، مثل المشاريع اللي عم تجي على سوريا، كلها ورق ومخططات ومرسومة، يعني 4 5 أولاد على الكمبيوتر بيعملوها وبيبيعوك إياها مشروع، وانت بتوقع عقد اولي على اساس لسه مشروع وما بصير شيء، وبالتالي كل هاي الصفقات ما بتصير، ما ظابطه يعني. م? وبتلاحظوا اليوم بإدارة جوناثان وبإدارة كلير عم يصير نفس الشيء، دوروا على فادي صقر، دوروا على أحمد، دوروا على شو اسمه، لموا شو في ناس أغنياء سابقين عليهم عقوبات أمريكية، جابوهم عملوا معهم مصالحات واخذوا منهم 80% من الثروة، ونحن عم نقول انه احمد الشرع عم يسرق، احمد الشرع عم ينهب، اخواته رفقاته عم يسرقوا ويضبوا المصاري. طلع شو ورا القصة؟ نفس الطلب اللي طلبوه منا جمعية الفساد اللي بواشنطن، طلبوه منه وقال لهم ديبك أكرم تكرم عينك، شو ولو بجيب لك إياه. فإذا هيدي الأموال الشبيحة، يعني إن كان الشبيح شو اسمه حمشو، ولا إن كان الشبيح سامر فوز، ولا إن كان الشبيح قطان، ولا كلهم هدول عم تروح لمين؟ لأولاد ترامب بطريقتهم الخاصة، هن وعصابة توني بلير بإدارة الفاسدة كلير حجي. كلير حجاج. فإذا هلا لقطنا القصة، يعني ما بيجرؤ كان أحمد الشرعي يعني يعمل هيك شغلة، شو يجيب فادي صقر اللي قاتل بالتضامن يجيبه ويحطه عنده بالقصر الجمهوري؟ شو هالقوة هاي يعني؟ شو لا، طلع وراه جوناثان باول، ما شاء الله، ايه ما شاء الله، ايه ما شاء الله. ولسه هلا ناطرين رامي مخلوف واسماء الاسد، يعني حاطين عينهم، وهيدي اموال برانيه ما حدا بيعرف وين تتحول بحسابات السريه بمناطق معينه مزبطينها، لا بتطولها وزاره خزانه ولا بيطولها حدا، ولا بترجع للشعب السوري، بس بتروح لجيوبهم بطريقتهم الخاصه، مثل ما كانت مخبيتها اسماء ورامي والى اخره، بتتخبى وبتصير شراكه. فهذا اللي عم يصير يا أصدقائي الأحباء. طبعا هذه رسالة إعلام إلى مجلس العموم البريطاني والإف بي آي الأمريكي. نعم. إذا نحن اليوم مفكرين إنه هن يعني يستطيعوا إنه يهزمونا في هذه الجبهة، يعني الحاشية الفاسدة حول ترامب، الحاشية الفاسدة حول الحكومة البريطانية، الفاسدين في الشرق الأوسط، اللي كلهم هذا الحلف اللي بلش يعني مستعد يقبل بالإرهاب على لمصالحه الخاصة، بده يبلع الدول أيضا والأجهزة الأمنية والشركات الكبرى أنه الإرهاب شريك ممتاز في تحقيق الربح. يعني الرأسمالية الإرهابية صار مو رأسمالية الجشعة الكمبرادورية الإمبريالية الإرهابية، والإرهاب بصير أداة الإمبريالية العسكرية والسياسية. كمان منيح، يعني كان يقول لينين انه الامبريالية اعلى مراحل الرأسمالية. شو يعني الامبريالية؟ يعني الشركات المعولمة، يعني اللي خرجت خارج الحدود القومية. م? الامبراطورية، يعني امبريال هي الامبراطورية المعولمة. العالم طلعت بريطانيا صارت امبريالية، يعني استعمرت العالم عسكريا، بعدين استعمرته اقتصاديا. صار الامبريالية عندما تخرج الرأسمالية من السوق القومي إلى السوق العالمي. فكان يقول الإمبريالية أعلى مراحل الرأسمالية، بعدين صارت هلأ العولمة، هلأ صار الإمبريالية الإرهابية هي أعلى مراحل الرأسمالية. وقلت لكم، حكيت لكم مرة على جبهة تحرير تركستان الشرقية، لا من 4 أشهر حكيت لكم، هلا صارت واقع،
صار في عندنا لواء بالجيش السوري هو هدفه تحرير شرقي تركستان، تركستان الشرقية. كنا نروح على حمص، حمص ان شاء الله، مو بس حماة. ايش حمص؟ لا دمشق ان شاء الله. كفو كفو ان شاء الله باذن الله، الله عز وجل ان شاء الله نعيش ونشوف تحرير تركستان الشرقيه كمان باذن الله، ان شاء الله نشوفها باذن الله تعالى. الخبره اللي اخذتوها هون ان شاء الله بتلاقوها بمكان ثاني باذن الله. يعني فهمتوا شو؟ فالصين جنت، طبعا بعثنا لهم للصين يعني عن طريق حدا بيحبوه، بعثنا لهم انه هو تركستان ترى عم يتدربوا رح يرجعوا عنكم على افغانستان، ومن افغانستان رح يفوتوا يشتغلوا عندكم، يعني داعش رح تيجي لعندكم، يعني حنصدر لكم داعش. فتصرفوا، اجوا ضغطوا، قالوا لنا بصير هدول توطنون سوريين غصب عنكم، واذا بيطلعوا برات الحدود نقتلهم. يعني الصين لاعب، لكن كيف بدك تحركه؟ كيف بدك تستخدم قدرته؟ تستخدم قدرته بتخويفه انه تركستان، تحرير تركستان وكذا والى اخره. والصينيه موجودين وعم يتجسسوا وبيعرفوا وبيحكوا عربي، يعني مش شرط يكونوا صيني، يعني صار لهم انصار بيشتغلوا بهدوء. الصينيين والالمان بيشتغلوا بهدوء ومع المجتمع، ما بيبينوا، بيفوتوا على المجتمع نفسه يعني. المهم، فاذا انا حتى اوضح لكم اللي صار بالضبط، نحن طرحنا المشروع لكي لا يستمر الفساد والاستبداد والنظام الاسد. اللي هلا بيقولوا لي معناتها الاسد كان معه حق. لا حبيبي، الاسد واحد حقير عمل البلد مزرعه، عدوه كل واحد بيقلل من سلطاته او بيقول له صلح، فهو بيمكن يعني يستخدم كل الحكي، لكن هو بالاساس واحد جشع اناني كذاب عايش على الجريمه وعلى الفساد، ما عنده اي مشروع لبلده سوى شخصه. هذا البشار. واليوم الجولاني ايضا مشروعه شخصه، ما عنده اي مشروعه شخصه، مستعد يبيع اي شيء مقابل شخصه، نفس الشيء، ما اختلفنا شيء. ودول الخليج مشروعها تبقى في السلطة وتسرق النفط وتتمتع فيه وتعطي شعبها الفتات، هذا مشروعها. وأي شيء بيهددها عدوها، إن كان إيران ولا إن كان الديمقراطية. لا، إيران أرحم من الديمقراطية. عرفتوا كيف؟ وهي تحمست، قاطعت مصالحنا فترة من الفترات إنه ما بدها إيران، وإيران خطر عليها. ووقت اللي عملوا طوفان الأقصى صار الإسرائيلي يعني متحمس أكثر لإخراج إيران من سوريا، كمان انبسطوا هن إنه رح تطلع إيران من سوريا. بس مجرد ما طلعت إيران من سوريا تمسكوا بيديهم وبسنانهم بالإرهاب، مع إنه الإرهاب كان يعني مرحلة مؤقتة يجب إنه يعني حتى ينشر ناسه ويبين، حتى ما تتقسم سوريا وما يكون أداة بيد تركيا لتلعب فيها، إنه بنجيبها على الشام بنشلحها لتركيا. قامت إجت هي وتركيا على الشام، يعني لعب مو كان صحيح. دائما الأدوات يجب أن تكون منسجمة مع الغاية، الوسيلة منسجمة مع الغاية. بس يكون في تناقض تكون عم تلعب بالنار، ممكن تلعبها مرة، أما هيك على طول تستقر ما بشي لها. فهلأ الصراع الحالي بين مؤسسات الدولة الأمريكية، مصالح الشركات الكبرى، وبين السياسيين. صارت معركة عندهم مو عندي. عرفتوا كيف؟ وبكرة بتشوفوا كيف إنه الدول الديمقراطية فيها دولة عميقة، ما سياسي على كيفه بيشتغل بيحاصروه يعني. وبريطانيا رح يتحاسبوا هي الناس اللي خبصت واللي عفست، رح تتحاسب. يعني مجرد عم نحكي نحن وعم يتراكم هذا الوعي وعم توصل الأخبار، رح يبلشوا يكتشفوا قديش في فساد عندهم هن ببريطانيا حتى بالام اي 6، وقديش في فساد بأمريكا حتى بالبيت الأبيض ومحيطه. وفي كونغرس وفي بنتاغون وفي أجهزة مخابرات وفي اف بي اي وفي قضاء وفي معارضة وفي صحافة حرة. وبالتالي مو ظابطة معكم، يعني انتم مجموعة الفاسدين. هي مو سياسات، هيدا مشاريع صلبطة ونهب وتشبيح. هي مو سياسات ولا هي مصالح اقتصادية ولا شيء. نحن الورقة اللي قدمناها هي الشراكة الحقيقية. بتجي على سوريا بتجيب معاييرك معك، الديمقراطية، النزاهة، منع الاحتكار، منع الاستغلال إلى على عيني وراسي. بتجيب معايير الأمريكية المطبقة على الاقتصاد الأمريكي بتطبقها على الاقتصاد السوري. أما 80
20% عمولة لها و30% عمولة لها، واحتكار الكهرباء واحتكار المدري شو، واستثمار 30 سنة في مع عقد بي او تي او بي او 30 سنة. بتنهار الآلات، شو بتعيش الآلة؟ يعني شو بده يسلمني بعد 30 سنة؟ بعد تسلمني يا خربانة؟ شو بده يسلمني؟ تكون تغيرت الدنيا كلها، كل وسائل انتاج الطاقة بتكون تغيرت، ما بسلمني شيء، اذا هي سرقة. عرفتوا كيف؟ فهذا اللي حبينا نحكي لكم اياه ونوضح لكم لماذا الناس كوعت بامريكا وكوعت المعارضة السورية بمعظمها، لانه في حدا امريكي استلم حول ترامب وبلش ينشر اشارات ودعايات تخدم مصالح ابن سلمان ومصالح يعني الامراء الخليج. عرفتوا؟ يعني صغر حاله لمستوى يشحد منهم، يتسول منهم. شفتوا يعني هدية الطيارة؟ شيء معيب، يعني معيب بحق أمريكا وبحق أي واحد يعني بيحترم نفسه. أي رئيس بيحترم نفسه إنه يروح يتسول طيارة من دولة تانية، طيارة رئاسية اير فورس 1. يعني واضحة الأمور صارت. ايه يتبع